ان يطلع على حساب التاني، او كل واحد بيدور ان يبقى نسخه من حد تاني. كلنا نسينا اصلنا الحقيقي، نسينا هل احنا قاده ولا متقادين؟ هل انت قائد حياتك وانت اللي سايق حياتك، ولا لا مؤاخذه انت اللي بتسايق؟ انت اللي متسايق عن اراء وافكار وطموحات غيرك، بتخش الكليه عشان الناس عاجباهم الكليه دي، ولا انت داخل حاجه انت بتحبها؟ هل عايش عشان انت عارف انت فين ورايح فين، وانت اللي ماسك ديركسيون حياتك وقافل الازاز مالكش دعوه باراء الناس وافكارهم، تلبس اللي انت عايزه وتاكل اللي انت عايزه طالما انت حر ما لم تضر، وتعيش حياتك زي ما انت عايز؟ ولا عايش على اراء الاخرين، لايك وكومنت وشير وكلمه واحده من واحد تهدك وتخليك تموت علشان خاطر ما عندكش ثقه حقيقيه بنفسك؟ من وانت صغير بتتقارن بابن خالتك، بتقارن نفسك بالانفلونسر الفلاني، باللي حقق ايه الشيء الفلاني، عايش تقارن نفسك بغيرك. والله محمد صلاح لاعب الكره لو كان دخل كليه الطب الاول على الدفعه ما كانش بقى محمد صلاح. مجدي يعقوب لو دخل هندسه البترول ما بقاش مجدي يعقوب. طه حسين لو ما كانش ضرير واعمى ما كانش اكتشف قدراته الذاتيه، والالم اللي عدى بيه في حياته ما كانش هو بقى المنحه اللي خلته بقى اديب وخلته ترشح لجائزه نوبل واصبح وزير التربيه والتعليم وخد الدكتوراه وهو 26 سنه. الضرير الاعمى ده قدر يكتشف ذاته، عمل الشيء المستحيل. القراءه والكتابه بالنسبه له تميز فيهم عن اللي عنده عينين وعنده ايدين وعنده اهل وميسر للتعليم. ده جاي من المنيا، من مدينه من مدن الصعيد. الراجل ده قدر ان يكتشف قواه الحقيقيه، يكتشف ان قيمته الحياه في اللي جواه، قيمته الحياه مش في غيره، قيمته الحياه مش في ردود الناس ومواقفها، ردود افعاله انا. رد فعل اتجاه كل المواقف دي ايه؟ واحد جه يغيظني ويحرقك ويكيدك وعايزك تنفعل، انت ضحكت هجمه مرتده قويه جدا انك خليته يخذل في انه كان عاوز يكسرك وما اتكسرتش. انت مبتسم جدا لانك راضي بقضاء ربنا في كل حاجه، مبتسم جدا لانك عارف وان ليس للانسان الا، فانا بسعى بس عشان خاطر ربنا. انا بستمتع بالرحله اللي انا رايحها، قاعد في القطر من هنا لاسكندريه مش مستني اروح اسكندريه، ده انا مستمتع بكل شباك وانا قاعد وكل مدينه بعدي عليها وببص على الحلو اللي فيها.